Zooby dooby pampara, zooby dooby parampam. Zooby dooby nache que paga el stupid man. Zooby dooby pampara, zooby dooby parampam. Welcome back to Conan School. المرة اللي فاتت احنا سطبنا ال IDE. المرة دي هنتعلم بقى ازاي نكتب كود فعليا. طيب لو مثلا عايزين نعمل بروجرام بيجمع رقمين، مثلا x ب1 و y ب2، كده احنا عملنا ايه؟ كده بقى فيه مكان في الميموري متخزن فيه 1 واسمه x، ومكان تاني اسمه y متخزن فيه الفاليو اللي هي ال2. طيب لو عايزين نجمعهم ونحطهم في variable تالت، هنعمل كده sum equal x plus y. كده بقى في مكان تالت متخزن فيه 3 واسمه sum. تمام. ال variables بيبقى ليهم حاجتين، الاسم بتاعها اسمه identifier، وال value بتاعتها اللي هي ال1 وال2 وال3 دول. طيب ال identifiers دول لازم أول حرف فيهم يبقى يا حرف عادي يا إما underscore. تمام. أي حاجة غير كده هيعملي error، ما ينفعش. لكن بقية الكلام ممكن نحط فيه عادي أرقام أو underscore أو حروف. تمام. طيب ال values أرقام أو حروف أو كلمات، دول اسمهم data types. طيب ال data types دول مثلا ده كده integer لأن هو رقم عادي صحيح. مثلا هنا لو 2.2 كده بقى decimal، ده اسمها data type بتاعها اسمها float. طيب ولو في كلمة دي كده الداتا تايب بتاعتها اسمها string. طيب لو حرف واحد يبقى كده بيبقى single quote، ده اسمه character. تمام. بس في البايثون هو مش بيحتاج ان احنا نكتبله ده جنبها، هو ذكي كفاية ان هو يفهم دي نوعها ايه. يعني هو كده فاهم دي integer ودي float عشان دي ايه decimal، مش لازم ان احنا نكتبله كده مثلا. تمام. طيب في حاجة نسيت اقولها، ان ال identifiers ما ينفعش ان احنا نكتب حاجة من ال keywords اللي معروفة زي مثلا if و else و is وكلمات تانية، يعني ممكن تعملوا سيرش عليها. تمام. طيب في طريقة تانية ان احنا نعرف بيها، يا اما بنكتبهم تحت بعض كده يا اما بنكتبهم جنب بعض ونحط ال values بتاعتهم هنا. كده هو عمل ايه؟ كده هيحط ال A هيحط فيها 1 وال C هيحط فيها 2 وال B هيحط فيها 1.5. تعالوا نتأكد، نطبعهم، نعمل function جاهزة اسمها print، نعمل A كوما C كوما V ونعمل run اهو مظبوط. طلعهم زي ما احنا قلنا، حط ال1 في ال A وال2 في ال C وال1.5 في ال V. طيب واحنا بنطبع الكومة دي بتخليها تطلع كده سبيس ما بين الحالات اللي احنا بنطبعها. نمسح دول كده. طيب خلينا نتكلم دلوقتي عن float. طيب لو عملنا اي operator هيطلع لي الناتج float by default. ازاي؟ يعني مثلا كده لو عملنا 3 plus 1.2 كده هو ال A بقى data type بتاعها float. طيب عشان نتأكد، في function جاهزة اسمها type، دي بتجيب لنا
الداتا تايب بتاعت ال variable اللي احنا هنحطه لها. تعالوا نشوف اهو طلع float. اي بقى operator، يعني مثلا minus multiply اي حاجة. طيب في حاجة كمان، مثلا لو عملنا 3 divide 2 طبعناها كده هيطلع لي 1.5، هيبقى الناتج بتاعها float. دايما الاوبريتور دي بتطلع رقم float، حتى لو كان هنا integer وهنا integer، وحتى لو كان مفيش remainder. يعني مثلا لو عملنا كده 4 divide 2 هيطلع 2. تعالوا طيب نشوف التايب بتاع ال n. هنلاقيه float برضو. يبقى كده معناها الاوبريتور دي دايما بتطلع الناتج ده هنا بيبقى float. طيب في بقى اوبريتور تانية اللي هي 2 كده جنب بعض، 2 سلاش، ده بيطلع دايما integer. تعالوا نشوف اهو التايب بتاعه integer، حتى لو هو 3 divide 2 هيطلع لي 1 بس، مش 1.5، والتايب بتاعه integer. بما اننا جبنا سيرة الاوبريتورز، فتعالوا نعرف كده اوبريتورز جديدة، زي مثلا plus equal. لو قلنا x plus equal 1 دي معناها ايه؟ معناها ان هو ياخد القيمة اللي كانت في الاكس ويجمع عليها ال1 ويحطها في الاكس، يعمل object جديدة من ال variable دي اسمها x ويحط فيها القيمة دي. طيب العلامة دي معناها ايه؟ معناها ان الحتة اللي الكلام اللي بعدها ده comment، يعني دي حاجة ليا انا بس، الانتربريتر مش بيعملها اعتبار، يعني بيعدي عليها ولا كأنه شافها. تعالوا نجرب كده نعمل print للإكس ونشوف. اهي هتطلع 2. دي مش للبلس بس، يعني ممكن كمان تبقى minus equal أو multiply equal أو حتى divide equal. اهي هتطلع float. تمام. لما يكون مثلا في operators كتيرة، زي مثلا z هتبقى equal x plus y multiply 5. طيب في حاجة اسمها الoperator precedence. يعني ايه؟ يعني الانتربريتر evaluate انهي operator الأول. الترتيب الطبيعي بتاع الاوبريتورز ان هو الأول بيشوف المultiply والديفايد، وبعدها بينفذ البلس والماينس. تمام. تعالوا نجرب ونشوف. الأول قلنا هتبقى الديفايد أو المالتبلاي بيمشي من الليفت تو رايت، فهينفذ الأول مالتبلاي، فتبقى واي اللي هي 2 ف5 ب10 ديفايد 2 ب5 بلس 1 اللي هي الإكس، فطلعت 6 وطلعت فلوت عشان العلامة دي زي ما اتفقنا. طيب لو احنا عايزين مثلا ان هو يعمل البلس الأول، يعمل x بلس y وبعدين يعمل الباقي، هنحطهم جوه أقواس. الأقواس دي أي حاجة جواها هي بتبقى أول حاجة بتتنفذ. تمام. فتعالوا نجرب كده. اهي عملها الأول 1 بلس 2، 3 في 5 ب15 على 2 فطلعت 7.5. تمام. لو شلناها هينفذ الأول multiply والديفايد.
طيب احنا كده خلصنا النهاردة، عايزاكم تحلوا التاسكات دي وتكتبوا الانسرز بتاعتها في الكومنتس تحت. وبس كده، ونتقابل ان شاء الله في الفيديو الجاي. سلام. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.